بسم الله الرحمن الرحيم. باب الإحرام والتلبية. الفصل الأول. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: كنت أطيب رسول الله صلى الله عليه وسلم لإحرامه قبل أن يحرم ولحله قبل أن يطوف بالبيت بطيب فيه مسك كأني أنزل بسطير في مفارق رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو محرم متفق عليه. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يهل ملبكا يقول: لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لا يزيد على هؤلاء الكلمات متفق عليه. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل رجله في الغرز واستوت به ناقته قائمة أهل من مسجد ذي الحليفة متفق عليه. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه